السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معايا في قلب الاسود. مسلسل رائع صراحه، حلقة زوينة بزاف، حلقة ديال اليوم. وصراحة ما غاديش نحط حتى دابا، غنحط غير ال story وصافي. المهم ديال غدا ان شاء الله نولي نحطو لكم يوميا ان شاء الله باذن الله. تسناو الحلقات. هنا كنشوفوا نوح من بعد ما تواجه مع الام ديالو، من بعد ما جات الجدة ديالو وضحكات عليهم ديك الخبيثة. غادي نشوفوها كيفاش غادي يدافعوا على راسهم قدام ماماهم. قال لهم كيفاش انت خليتينا، يلا كنت تعاود لهم، ولكن غادي يجيو البوليس للاسف. غادي يقول لهم نوح الا كان شي تفاهم، ولكن للاسف غادي ياخذوا وغادي يديو، غادي يقول لهم انت مجرم، غادي يتعاملوا معاه بواحد الطريقة اللي خايبة بزاف. اختو غادي تصدم، وحتى الام ديالو اللي غادي يركبوا في السيارة غادي تقول لها زيدي مالك بنتي، زيدي زيدي. غادي تمشي معاها وغادي يتبعوا نوح ال commissariat. هنا غادي نشوفوا ديك الخبيثة، ديك الراس ديال يا ربي تسمح ليا. هنايا غادي نشوفوها كيفاش هي متفقه مع داك حسين، هما اللي لوحوا زعما نوح في الفخ ديالها. الخبيثة صراحة قالت لي هاد الدراري راه خايبين بزاف، راه جايين باش يدمروا لينا حياتنا. قال لي انا كنت كنعرف هاد الشيء. غادي نشوفوا هنايا كيفاش كتقول ليها ملاك خويا ما غاديش يدير هاد الشيء، غادي تقول ليها وكيفاش قالت ليها شي واحد طيح في الفخ. هنايا كان عطاها داك المسدس اللي كان عنده، خباتو في السيارة حيت غادا لل commissariat كما كتشوفوا. غادي نشوفوا نوح مسكين تعاملوا معاه بواحد الطريقة خايبة بزاف. هنايا ملاك كتشك بلي شي حد طيحهم في الفخ. فاش غادي يوصل ال commissariat غادي يجي اتصال الفوتون. فوتون غادي تشوف فيها ملاك مشات خلاتها، مشات على قبل بنتها، خلات هذوك الدراري مساكن. للاسف غادي تمشي عند بنتها حيت ضربات يديها. وانت شوف نوح مسكين اللي في خطر وداو البوليس وبزاف الحويجات. اختو اللي كتقول لي انا كنثيق فيك اخويا، ما عندها حتى شي حل اخر من غير تعيط لجهاد. جهاد اللي غادي يعتقها، هو اللي غادي يجيب لها المحامي. الخبيثة ديال الجدة ديالها اللي غادي تقول الام ديالها هاد الدراري قلت لك خايبين، شوفي هذاك قتل شي واحد. قالت لها مستحيل يكون نوح دار هاد الشيء. قالت لها كيفاش، واش انت مسطيه، انت راكي غنية، هاد الدراري خايبين بزاف، عندك يسحاب لك هما ساهلين. قالت لها ياك ماما ماشي انت اللي درتي هاد الشيء. قالت لها ويلي واش كتشكي فيا، هادوك الدراري خبيتين بزاف.